بدي استقبل هلا ضيفي من الصومال، نستقبل سوا زهرة حسين عامر. اهلا بزهرة، تفضلي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيكي زهرة. اهلا وسهلا. شو اخبارك؟ الحمد لله تمام. بس بدي اعرفكم على زهرة. زهرة من الصومال، مقيمة في الامارات، 37 سنة، عندها صبي وبنت، عندها بكالوريوس هندسي بالمعدات الطبية، وهي مديرة مبيعات في مركز دبي للتجارة العالمية. اهلا وسهلا فيكي. اهلا وسهلا. لك زمان بدبي؟ مولودة في الامارات. مولودة في الامارات. ايه. شو الاختصاص اللي عملتيه؟ اختصاصي في مبيعات في المؤتمرات والمعارض، هو بعيد شوي عن الدراسة، بس حاليا أنا شغالة فيه تقريبا من 15 سنة. من 15 سنة. وعندك صبي وبنت، شو أعماره؟ 3 سنوات وسنتين. ما شاء الله. بعدهم أطفال. ما شاء الله عليكي. مش رح نتأخر كثير لأنه أنت هلأ ثالث متسابقة بهالحلقة. زهرة، عندك 15 سؤال إلى المليونين. وسائل المساعدة بتعرفيها كلها. في وسيلة رابعة أضيفت بهالموسم، هي الاستعانة بلجنة الحكماء، وما فيك تستخدميها إلا ما يكون صار معك 100,000 ريال ثبتيهم. فيك تنسحبي لما بدك. أوكي. حدا اجى معك؟ لا، وحدي. وحدي. أنتوا معي. تسلمي، أهلا وسهلا فيكي. بنبدأ؟ يلا. إذا مع زهرة حسين عامر من الصومال، ومن سيربح مليون. السؤال الأول زهرة. يقال ومن الحب ما جرف، قتل، أخذ، علم. الجواب الثاني. ومن الحب ما قتل. مشهورة. ومن الحب ما قتل، جفنه علم الغزل. جواب نهائي. جواب نهائي. في عندك من الحب ما جرف، وعندك من الحب ما أخذ، وعندك من الحب ما علم، وعندك من الحب ما قتل كمان. يلا، جواب صح. السؤال الثاني. أين توجد حاسة الشم لدى الثعبان؟ الأنف، الجلد، اللسان، الذيل. حاسة الشم عند الثعبان، عند الأفعى، الحية. الأنف، اللسان، الجلد. مش مر قدامك هالمعلومة؟ لا، بس لسان. لسان. جواب نهائي. جواب نهائي. شايف الأفعى دايما بضل عندها اللسان هيك طالع، بتكون هي عم بتشم. الجواب صح. زهرة، مرتبكي شوي انت بعدين. طبيعي. الموقف ليه رهبة يعني، وكمان يعني رخ. اوكي. روقي. رح نروح الى فاصل اعلاني. أوكي. ثم بنرجع بنتابع معك. خلوكم معنا. زهرة من الصومال، عايشة في الإمارات في دبي، عم بتشارك معنا بالمسابقة. بعد ما مبلشين يعني صار معها 1000 ريال. هلا طمنيني، ارتحتي شوي؟ الحمد لله. الأمور أفضل؟ الأمور أفضل. السؤال الثالث قيمته 2500 ريال. أوكي. من أغاني عبد المجيد عبد الله، صاحي لهم، يبشرك، مو بس أحبك، رهيب. الجواب الرابع، رهيب. رهيب. جواب نهائي. جواب نهائي. رهيب والله رهيب. مش هيك؟ يس. تعرفيها لمين؟ متأكدة منها؟ أكيد، يعني كانت أغنية يعني هيت. ايه طبعا طبعا. من أجمل أغاني الفنان عبد المجيد عبد الله. في عنده يا طيب القلب كمان. طيب القلب. حلوة كمان. الجواب صح. السؤال الرابع. يوجد مقر مجلس الأمن الدولي في نيويورك، واشنطن، لاهاي، لوس أنجلوس.
مجلس الأمن الدولي. محتارة؟ أنا دائما بلخبط بين مجلس الأمن ومحكمة العدل. مجلس الأمن أعتقد في 5 دول ذات عضوية دائمة بمجلس الأمن وبيجتمعوا وين؟ الجواب الأول نيويورك. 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 جواب نهائي. جواب نهائي. إيه طبعا بنيويورك. مقر الجمعية العامة للأمم المتحدة ومجلس الأمن. الجواب صح. 5000. السؤال الخامس. عميد الأدب العربي هو مين؟ قولي. طه حسين. إحسان عبد القدوس. عباس محمود العقاد. محمد حسنين هيكل. طه حسين. الجواب الرابع طه حسين. جواب نهائي. جواب نهائي. عميد الأدب العربي هو طه حسين. جواب صح. زهرة، أنا سعيد إنه أعطيكي شيك ب10,000 ريال. شكرا. لأنه ما بقى تخسري هذا. أوكي؟ بإيدك صار في 10,000. انتبهي بس كيف بدك تستخدمي وسائل المساعدة. انتبهي أكثر إنه ما تقولي جواب نهائي قبل ما أسألك. أكيد. متفقين؟ متفقين. يلا منتابع سوا. تقع شلالات نياجرا في أستراليا، أمريكا الشمالية، افريقيا، اوروبا. امريكا الشماليه. جواب نهائي. الجواب الثاني جواب نهائي. شلالات نياجرا. شو؟ امريكا الشماليه. امريكا الشماليه طبعا. جواب صح. السؤال السابع. كم سنة استمر الاستعمار الفرنسي للجزائر؟ 117 سنة، 121 سنة، 125 سنة، 132 سنة. بعد عندك 3 وسائل مساعدة ما استخدمتي ولا وحدة. برافو عليكي. هلا في ناس قبل منك بيستخدموا قبل السؤال العاشر. سؤال يعني شوي كمان. فأنا فرح انك حافظتي عليهم لبعد 10,000 ريال. عندك فكرة عن الإجابة؟ بين الثالث والرابع. نعم. أنا محتارة. بين الثالث والرابع محتارة. أوكي. نحذف إجابتين؟ إيه طبعا نحذف لك إجابتين. بدنا نطلب الكمبيوتر يحذف لها لزهرة إجابتين، يترك لها وحدة صح وحدة غلط. حترك لك اللي محتارة فيهم. كيفك بالتاريخ؟ هو بتحبي تطالعي أنا كتب بحب تاريخ؟ أطالع يعني، بس عندي مشكلة في تذكر الأرقام، يعني الأسماء بتثبت في ذاكرتي بس الأرقام لا بس إذا كنت يعني عندك فكرة عن الجزائر، عن الاحتلال الفرنسي للجزائر. أكيد. متى بدأ، متى انتهى؟ يعني أنا شاكة في الجواب الرابع. 132 بالجواب الرابع 132. بتحبي تجاوبي؟ بتحبي حتى 125 يعني استعين بالجمهور. تستعيني بالجمهور؟ يا جمهور حضروا حالكم إذا بتريدوا. السؤال: كم سنة استمر الاستعمار الفرنسي للجزائر؟ عندكم أحد خيارين، أو الإجابة رقم 3 125، أو الإجابة رقم 4 132 سنة. اللي بيعرفوا بس يجاوبوا. تفضلوا، معكم 20 ثانية. الجمهور عطيكي نسبة كبيرة للإجابة رقم 4، يعني عطاكي 61% للإجابة رقم 4، 39% الإجابة رقم 3.
نروح مع الجمهور. تروحي مع الجمهور. جواب نهائي. جواب نهائي. خايفة؟ مش مطمئنة انه بتلاقي قراب على بعضهم الارقام 125 132؟ يعني ان شاء الله خير، يعني اتمنى. يعني في 7 سنوات فرق. شوفي الجمهور اعطاكي نسبة جيدة، بس برضه بضل يخاف الواحد، برضه بضل يخاف. بعد عندك وسيلة مساعدة وحدة، اتصال بصديق، لأنه إجابتك صح. زهرة صار معك 30,000 ريال. مش حنشوف السؤال، خلص وقت الحلقة. 30,000 راح يبقوا معك للحلقة الجاي، إن شاء الله أعطيكي أكثر منهم. أوكي، استعدي جيدا بعد أسبوع. جمهورنا شكرا، أنتم ساعدتوا اليوم متسابقين، كنتوا ممتازين رائعين مثل بكل حلقة. مشاهدينا الكرام بذكركم أنه كان معي اليوم من تونس سامي بن نور، وصل ربحه إلى 20,000 ريال. كان معي من مصر خالد ضياء الدين، كمان ربح 20,000 ريال. والآن مثل ما شفتوا مدام زهرة حسين عامر من الصومال، وصل ربحها إلى الآن إلى 30,000. ثم بدنا نشوفها بالحلقة المقبلة إن شاء الله. شو بدك تبقي قاعدة على الكرسي؟ لا طبعا. شكرا. إذن إلى اللقاء مع الحلقة المقبلة من برنامج من سيربح المليون.